كل شويه تزودوا لنا انتوا العلب، يعني 4 علب فوق و3 علب تحت، كل شويه عمالين نزود في العلب، ما كانوا 2 و2 وبعد كده 3 و3، دلوقتي 4 و3، ايه الحكايه؟ كل حاجة هندسة بنعملها بتكون طبعًا عشان خاطر سهولة الاستخدام وما تعملّناش مشاكل بعد كده. دي طيب 4 فوق و3 تحت. أنا عامل 3 فوق ده تأسيس الشاشة العادي، ده أول واحدة بتاع كابل الHD معمولة بماسورة 1 بوصة عشان كابل الHD يخش بمنتهى السهولة، اه. واللي جنبها دي بتبقى بتاع التيار الخفيف اللي هو اه. الدِش والنت، والأخيرة دي بتاع التيار ومعمول لها قاطع إن المفروض كل المجموعة دي ما بتكونش باين منها أي حاجة خالص، ده بيبقى جوّه الوحدات وده ورا الشاشة، فده مفتاح التحكم بتاعي بتاع الشاشة. طب وديت الرابعه دي انت قلت ايه؟ أنا عندي هنا هندسة اليونت الرئيسية، فأنا طبعًا عندي في sound system وفي الكاميرات، فالتجميعة كلّها لازم الجهاز الamplifier وجهاز الDVR لازم يبقوا محطوطين في مكان مش باينين ليّا، امم. فطبعًا أنسب مكان ليهم بيكون اليونت اللي تحت الشاشة، امم. فعاملين العلبة دي بحيث إن ما يكونش في زحمة في العلب اللي جنبها، امم. إن زي ما قُلنا دي مجموعة التلفزيون، فالعلبة دي هنجمّع فيها الكاميرات كلّها ونجمّع فيها الsound system. تسلم ايدك يا هندسه. تسلم يا ماشي، ليها هندسة. استخدام. طبعًا يا ما هندسة. تزودوني، ما اجيش بقى المره الجايه الاقي 7 علب. إن شاء الله يا هندسة ما تسلم. تقلقش يعني. شكرا يا هندسه. العفو.